موضوع دوت كوم. ابحث عن أي موضوع بالعربي. أسباب الشخير طبعاً من أهم الأسباب هو عبارة عن انسداد في مجرى التنفس يؤدي إلى صدور صوت الشخير عند المريض. فالأسباب بتعتمد إذا كان المريض في سن مبكر أو طفل، بيختلف إذا كان المريض في عمر متقدم. طبعاً من أهم أسباب الشخير عند الأطفال هم تضخم اللوزتين، وجود نامية أنفية، وجود انحراف في الوتيرة الأنفية بيؤدي إلى انسداد في مجرى التنفس عن طريق الأنف، التهاب الجيوب الأنفية طبعاً ممكن يؤدي إلى تضخم في القرنيات الأنفية وبالتالي انسداد في مجرى التنفس عن طريق الأنف. طبعاً عند الكبار من أهم أسبابه انحراف الوتيرة الأنفية، التهاب الجيوب الأنفية وتضخم القرنيات، وجود سلائل أنفية ناتجة عن التحسس الشديد عند المريض. ممكن عند التقدم في السن هذا يؤدي إلى ارتخاء في سقف الحلق وبالتالي ارتخاء في الجدران الحلق، فبالتالي يؤدي إلى انسداد في مجرى التنفس عند المريض وصدور صوت الشخير. طبعاً من الأسباب الأخرى التي تؤدي إلى الشخير أو انقطاع النفس ممكن يكون سبب ناتج عن مشكلة في الدماغ. في هاي الحالة طبعاً ما في علاج محدد لهاي الحالة، سواء أنه ممكن نعطي المريض جهاز فبالتالي بيساعده على التنفس أثناء النوم. موضوع دوت كوم. ابحث عن أي موضوع بالعربي.